الالوان والموديلات اللي موجودة، باعوا جمالهم شلون حلوة وخامتهم جدا حلوة بنات. سعرها هذا الموديل سعره 37.5. موجود فيه هاي الالوان، موجود فيه هذا الاخضر كلش حلو، وايضا موجود فيه هذا اللون الوردي بعد جمال كلش حلو هذا الموديل باللبس. طبعا هو هواي موديلات موجودة. شوفوا لي هذا الموديل الجميل شلون حلو، خامته ايضا حلوة، وسعره 33,750. موجودة بها الالوان الازرق والبرتقالي ايضا. شوفوا لي هذا الموديل شلون حلو وجميل ايضا، وسعره 33,750. موجودة به الوان، موجود هذا الازرق والجوزي. الموديلات الحلوة كلها راح تلقوها بالكوخ فرع شارع فلسطين.